في هذا الفيديو غنعطيك 10 ديال الاسباب منطقية تخليك تحبس استعمال مواقع التعارف بحال تيندر. بلا ما نضيعوا الوقت، السبب الاول: كل بنت في تيندر مقابل ديالها كاين 3 ديال الرجال. اول حاجة غادي نبداو بها هي اختلال قانون العرض والطلب، واللي هو بكل بساطة كل ما كثر العرض ديال شي حاجة والطلب ديالها كيقل، الثمن ديالها كيهبط. وفي تيندر عندنا عرض كبير من طرف الرجال مقابل طلب قليل من طرف النساء. هاد الاحصائيات الرسمية ديال تيندر اللي كتقول لك اكثر من 70% ديال المستعملين لهاد المنصة هادي هما رجال. donc عندنا 3 ديال الرجال في المقابل ديالهم كاينه بنت وحده. قيمتك كراجل راه في الحضيض، وهاد التقسيم غير عادل كيخلي الدريات عليهم طلب كبير. donc بكل بساطة منطقيا غادي يرفعوا من المعايير ديالهم. السبب الثاني هو الجودة ديال البنات في تيندر نازله بزاف. خلينا نتخيلوا ان تيندر بحال شي جوطيه، ممكن تلقى فيه شي هوته، ولكن ثق بيا راه انت هو الهوته. لا ما قنعكش السبب الاول وقلتي غادي نحاول واخا العدد ديال الدريات قليل، نزيدك ان الدريات اللي العدد ديالهم قليل ال qualité ديالهم طايحة بزاف، جد متدهوره. خليني نقول لك غتلقى في تيندر دريات باغيين اللي يخلص عليهم les restaurants، اللي يخرجهم وما يخلصوا حتى شي حاجة. غتلقى مراوات كبار كيقلبوا على الشريك ديال الحياة ديالهم اللي غادي يتزوج بهم وما عندهم ما يديروا بك انت كشاب يلا كتبني في الحياة ديالك. غتلقى دريه خايبة ما كيهضر معاها حتى شي واحد في الواقع وجاية لتيندر باش تطلع الايجو ديالها الى اخره. باختصار، الا كنتي شاب كيقلب على علاقة عادية مع دريه جميلة، تيندر هو اخر بلاصة تقدر تجي ليها. راك في الجوطيه معلم، كلشي هنا مقمر. السبب الثالث هو اهمية المظهر. المتوسط ديال الوقت اللي كتاخذ الدريه باش تقرر هو 3 ديال الثواني، يعني المظهر ديالك هو كلشي. بلا ما نزيد نطول، الا كنتي انسان جذاب جميل جدا تقدر تجرب الحظ ديالك في التطبيق هذا، ولكن الا كنتي بحال 99% ديال المغاربة انسان عادي، غا بعد من التطبيق. بلا ما نزيد ن développer بزاف في هذا السبب الثالث، ما نزيدش نهضر فيه. المعايير ديال الدريات طالعين بزاف في تيندر، donc fuir. السبب الرابع عنده علاقة بال business plan ديال تيندر. غنعطيك واحد المثال باش تفهم شنو كنقصد بهذا الشيء. عندنا دولة فيها 1000 مواطن. هاد الدولة هادي بانت واحد الشركة اللي كتبيع لينا شامبوان ضد القشرة. الا كان هاد 1000 مواطن كلهم فيهم القشرة وهاد الشامبوان vrai ضد القشرة، الشركة غتبيع 1000 produit وغادي تسد، غتقتل راسها اقتصاديا. ما كاين لا développement لا bénéfice لا والو من ورا هاد 1000 produit اللي غادي تبيع. هاد المثال كينطبق على تيندر. الا كان تيندر بصح تيعاوننا باش نلقاو des relations à long terme، donc تيندر غادي نلاحظوا انه غيموت مع الوقت. علاش؟ حيت كل واحد كيدخل يقلب في تيندر كيلقى الشريك ديالو كيخرج. مشاو عندنا deux clients من ال marché، مع الوقت ما يبقاوش عندنا les clients من ال marché، ولا على الاقل غيقلالوا les clients في ال marché. ولكن كنلاحظوا العكس، كل عام كيتزادوا كيتفرقعوا الارقام ديال تيندر عام على عام. الملخص اللي بغيتك تفهم هنا هو ان تيندر تيخلق لك الوهم ديال انك غتلقى الشريك ديالك، وبالتالي غت consommer كتر وكتر بكتر ديال الوقت، وممكن تخلص كاع تيندر Gold. السبب الخامس هو les filtres والماكياج. خاصك تعرف باللي الدريه اللي ماتشيتي معاه في تيندر واللي كتهضر معاها راه دايرة ماكياج ودايره فوقو فلتر، وممكن تكون دايرة des modifications ديال التصويره. هادشي كيعطيها 4 حتى 5 ديال النقاط كتر، ولا شفتيها في الواقع تقدر ما تعرفهاش، مع المشكلة ديال الماكياج كاين مشكلة اخرى، كاينين شي دريات اللي كيحطوا التصاور ديالهم ديال شحال هادي، donc فاش كانت ضعيفة ولا فاش كانت زوينة، تقدر تلاقى معاها تلقاها زايدة 20 كيلو، زايدة 30 كيلو، فيها شي مشكلة. اللي بغيتك تفهم هنايا وتعرف مزيان هو ان كاين تزوير. في السلعة كاين التزوير. هذاك التزوير كبير ولا صغير على حساب، ممكن يكون تزوير صغير اللي يدوز، وممكن اللي تضيع وقت، تضيع فلوس، تضيع مجهود، وفي الاخر تلاقى مع وحده ماشي هي كاع اللي هضرتي معاها. باش نختم في هذا الفيديو، حاولت نعطيك ملخص ديال 5 ديال الاسباب اللي غادي تخليك تبعد، تمسح، عمرك تفكر انك تدخل تيندر. هادشي باش تحتفظ على الفلوس ديالك وعلى الوقت ديالك وعلى l'énergie اللي عندك. تيندر تخربيقه في تخربيقه. فاش كنقول تيندر راه تنهضر على كاع les plateformes de rencontres virtuelles. انا ما كنعرف غير تيندر حيت هو اللي معروف، ولكن راه كنظن ان كاينين بزاف ديال les applications، وهادشي اللي قلت على تيندر كينطبق عليهم كاملين. هادشي اللي عندي ما نقول اليوم، تهلا في راسك.